قطاع السكه الحديد احنا بنقول رقم يتحفظ، رقم يتحفظ 10000 كيلو، هم 9.5 مش كده كامل، خليهم 10 يتحفظ. طب هو كان القطاع ده عامل ازاي؟ زي بقيه القطاعات اللي كان احنا بنقول عليها عندنا مشكله فيها. طب احنا سيبناه؟ لا. طب احنا كنا بنتكلم قبل كده بنقول ان احنا يعني مصريين عايشين على 4% و5%. طب وانتوا فاكرين لما نيجي نتغير وعايزين نوصل ل7 و8 و9 واكتر من كده في المية، هو كلام بنقوله بالبق ولا كلام هيتنفذ على الارض؟ لا، ده كلام هيتنفذ على الارض. بنتكلم على مشروع مرحلته الأولى فقط من السخنة للعالمين. احنا بلورنا تماما المشروع كله، وبنتكلم على ان احنا نقدر ننفذه في سنتين. من السخنة للعالمين، يعني من السخنة العاصمة الإدارية الجديدة ل 6 أكتوبر، ثم المدن الأخرى، ثم اسكندرية، ثم العالمين، ثم مطروح وجرجول. مطروح. في المشروع هيتكلف تقريبا 360 مليار جنيه خلال سنتين. قلنا ان احنا هنعمل كل ما هو ممكن نعمله كشركات ومقاولات مصرية تشتغل فيه. مش هتلاقوا عربية وبقوا حاسبونا على كده، عربية واحدة على السكة أو جرار. قول يا كامل. ان شاء الله يا فندم باذن الله ديسمبر 21 مش هيكون عندنا عربيه قديمه على خطوط السكه الحديديه اللي هم ال 10000 كيلو، بالاضافه اللي احنا بنعمل له الزواج ونطوره كمان. بس ده اللي انا عايز اقوله. اتفضل يا كامل. ده رقم كبير اتحط عشان نعمل ده، عشان نجيب 100 جرار جداد ونجيب 1500 عربيه قطر جداد، ونعمل 5 اطارات جداد من اسبانيا، وكلام تاني كتير عشان نوصل ان احنا في الاخر ونجدد العربيات القديمه. عندنا هدف ان قطاع السكه الحديد كقطاع نقل يساهم في حركه ونقل الانسان والبضائع يكون بشكل كامل في نهايه السنه دي ان شاء الله. نهايه السنه دي مفيش عربيه قديمه، مفيش جرار قديم، السكه كلها تم رفع كفاءتها ما امكن. الحدث اليوم رسالة لا إثارة.
الصح يعني راحة، استقرار، سعادة، نجاح. وأولى خطواتنا هي الاختيار الصح. وصفة أي نجاح لازم تكون مقاديرها صح الصح. واختياراتنا الصح هي أساس حياتنا. اختاري لابنك مدرسة، واختاري لجوزك أكلته، اختاري لبنتك جامعتها، واختار لأصحابك مطعمهم، اختار لعروستك شقتها، وجدد لمراتك مطبخها. والمنيو عندنا هو كل الصح. هنكون معاكم فاطمة الأليوبي والشيف باسم رمزي. لو عايز الناس تعرف موهبتك ما قدامكش غير حل واحد، هندية ونجوم، أسرار النجوم والمشاهير. لو عايز تعرفها يبقى برضو مع هندية ونجوم، المكان اللي تقدر تفتح قلبك فيه مع هندية ونجوم. كواليس وأخبار المواهب الجديدة مع هندية ونجوم. بحبكوا قوي، انتظروني. انتظروا أقوى تغطية للأحداث الرياضية والكروية، الأخبار الحصرية، الحوارات الجريئة، تناول القضايا بشكل مختلف، كشف الحقائق والأسرار في الكرة المصرية، فقط وحصريا في الملعب مع عصام شلتوت. لسه مكملين معاكم فقرتنا الحواريه النهارده اللي هي الحقيقه بتعد ظاهره بتخص كل بيت الحقيقه وبنقدمها عشان ننقذ من خلالها عائلات كثيره من مشكله ممكن تكون الحقيقه كارثه لو ما حاولناش ان احنا نحتويها او نفتحها او نتكلم فيها ونتكلم ازاي نحتويها. هتهدم بيوت كتير واسر كتير وهي ظاهره الخرس الزوجي. الخرس الزوجي اللي هو بدايه النهايه لاي حياه زوجيه، وممكن يقضي على قصص حب كبيرة وكتيرة وعلى حياة أسرية، وطبعا لها أسباب كتير ومنها الروتين ومنها الملل، كمان لها طرق علاج هنعرفها النهاردة. وعشان نبتدي نحل لازم نتدارك الأسباب والمشكلة. وسألنا النهاردة مين المسؤول أو من المسؤول عن الخرس الزوجي، الرجل أم المرأة؟ خلونا نرحب بضيوف في الاستوديو. الدكتورة إيمان الريس الاستشاري الأسري والتربوي، خلونا نرحب بيها. منورة يا فندم. ميرسي، اهلا بحضرتك. معايا كمان الأستاذة أمل مرسي المتخصصة في شؤون الأسرة والمجتمع والمحامية. أهلا بيك يا أستاذة أمل. اهلا وسهلا بحضرتك. معايا كمان المحامي المعروف والمتخصص في شؤون الأسرة الأستاذ أمير نصيف. شرفتنا يا أستاذ أمير. اهلا بيك يا استاذ محمد. اهلا بالسلامه المشاهدين. خليني أبدأ من عند الدكتورة إيمان، يعني ونعرف الناس، بعض الناس مش هيبقى عارف يعني إيه هو الخرس الزوجي رغم إنه ممكن يكون عايش فيه أو الظاهرة عنده. تعريف الخرس الزوجي ايه هو يا دكتوره؟ الخرس الزوجي ان يبقى احد الزوجين بيبتدي يبقى عنده صمت، عامل كوكب لوحده، مش عايز يشارك الطرف الاخر باي شيء،
ولا حوار ولا كلام ولا نقاش. غالبا الخرس ده بيطلقوا عليه دلوقتي الطلاق الصامت. الطلاق الصامت يبقى كل واحد في حياته وفي دنيته وليه اهتماماته وليه دنيته لوحده، مش عايز الطرف الاخر يخش الدنيا بتاعته. عشان كده من احد الاسباب واحد المشاكل الاساسيه هي يا اما معلومات ناقصه عندنا يا اما معلومات غلط لكل طرف من التاني. فعشان كده في مثلث عندنا لازم نعرفه: الرتابه والملل. الرتابه والملل والروتين من احد هو اهم اسباب الخرس الزوجي. ونسبة الراجل 65% السبب من الخرس. بتحملي الراجل 65% منها؟ ده نسبة احصاءات. ده نسبة كبيرة قوي. طبعا. ده مين قال النسبة دي يا فندم؟ هو احصاءات عالمية قالت 65% ان الراجل عادة بيبقى قادر ان ياخد. احصاءات ايه؟ احصاءات عالمية، دراسات، ان الراجل قادر ان هو يعمل لنفسه حائط وسد منيع الست ما تقدرش تيجي عنده. يعني الخرس الزوجي مش في مصر بس؟ لا طبعا، مين قال حاجة في مصر؟ احصاءات عالمية. طبعا في مشاكل. 65% الراجل. طبعا. صدقني الراجل ده غلبان معاكم والله يا هو حضرتك احنا عايزين نطلب بالمساواه مع المراه. والله لو حضرتك شايف كده طالب، حضرتك محامي ممكن تطالب على فكره. تمسك التليفون وتقعد في البيت قاعده على الواتساب ولا قاعده على الفيسبوك ما العيب في حضرتك لو هي بتعمل كده. طبعا لو هي بتعمل كده وحضرتك قاعد. انا مش بتكلم يعني ما تقوليش العيب. عموما لو الراجل الست قاعده الست قاعده انت تمثل الرجل هنا. دكتوره اتفضل. مش هخصصك. انا راجل الحمد لله سعيد جدا وما عنديش حاجه اسمها خرس زوجي في البيت. تمام. خلينا نتكلم في العموم يا جماعه، ما بنتكلم في العموم وبنتكلم في المطلق، فما ينفعش اقول لك جوزك بيعمل معاك ايه. لا مش من حقك طبعا. ما ينفعش. بتتكلم في العموم مش من حقك. عن الظاهره. كمان مش من حقك. انا بس بعمل بس لما هي الدكتوره تقصد في كلامها خلينا اترجم اللي قالته الدكتوره. انا محامي. حضرتك جبت ظاهره ان هي الست قاعده على الموبايل والواتساب والراجل جنبها. جبتها دي منين؟ لما استاذ محمد كان بيعرفني يقول المحامي المتخصص. يعني حضرتك شايف ان نسبه كبيره من الطلاق بسبب الموبايل والانترنت والخرس الزوجي؟ طبعا. امال ايه؟ بقى في فراغ، بقى كل واحد عايش في عالمه. الراجل ضعيف الشخصيه اللي يبقى قاعد ومراته قاعده جنبه ماسكه الموبايل مش قادر. انا معاكي في الكلام ده. ولا يقول انا معاكي في الكلام ده. وقت مع بعض ويحدد وقت معاها. انا معاكي وكل طرف تاني يحترم الاخر. يبقى راجل فعلا ضعيف الشخصيه. طبعا. اللي يخلي مراته تمسك الموبايل وهي قاعده في البيت ويبقى ملوش اي شخصيه. طبعا. احنا خلينا نقول ان احنا لا نناقش المرأة تمسك الموبايل ولا الراجل بيمسك. جميع الرجاله يا استاذ محمد. لا ما حدش سب الرجاله. هو جاي تعمل شو؟ السب رد على الدكتوره ان انا اقول كده لا الدكتوره بتقول لك انت جاي تعمل شو. لما تقول راجل ضعيف الشخصيه طب ما ممكن تمسك الموبايل من وراه. طب ما تمسك من وراه بدل هو قاعد لازم يبقى ليه احترام. يبقى الرك على مين يا استاذه؟ لا ثانيه واحده هتزعق بصراحه. انا مش عندي. طب استاذه امل هل موضوع الخرس الزوجي بيختلف من زوجين متزوجين عن قصه حب ولا لا؟ الخرس الزوجي بيختلف. هل بيختلف من زوجين متزوجين عن قصه حب ولا لا؟ اولا بسم الله الرحمن الرحيم، انا بشكر حضرتك جدا على الموضوع اللي حضرتك بتطرحه عشان بيتعارض مع المشاكل اللي احنا بنواجهها في الحياه العمليه. تمام. ده مبدئيا. تمام. اولا حاليا في وقتنا الحالي ما بقاش فيه خرس زوجي لا للزوج ولا للزوجه. ده بيتكلم وده بيتكلم، محدش بيسكت. بس ما بيتكلموش مع بعض في البدايه. ظاهره الخرس الزوجي لو احنا امسك الاول بس في بدايه سؤالي اللي هي مساله الايه، لو الزوجين كانوا على حب هيؤدي للخرس الزوجي، لا هتبقى الحياه ممله جدا. الحب اولا في البدايه يعني اوكي، الحياه الزوجيه قائمه على الموده وعلى الرحمه وعلى التراحم، وربنا سبحانه وتعالى يعني قال فيها حاجات كتيره جدا وتعرضنا ليها برضو في حاجات كتيره جدا لربنا سبحانه وتعالى. في ازواج زواج الصالونات ما فيش فيه حب ولا فيه توافق، لكن مع العشره بيبقى فيه موده ورحمه، بيولد الحب، بتولد بقى الحب بقى والحياه والاستمراريه والتفاهم ما بين الزوجين. في تفاهم هيبقى فيه لغه الكلام. لغه الكلام دي هتحل مشاكل كتيره جدا. منها هتوصل لك لو انت هنا عندي مشكله هقول لجوزي ده في 1 2 3. دلوقتي حاليا بقى في الوقت الحالي بتتعرض مشاكل الخرس الزوجي ما بقاش موجود. الست بتقدر تتكلم. ازاي مش موجود؟ امال المحاكم دلوقتي دكتوره ايمان بتقول لك والطلاق 65% منها سببها الرجل. ايوه ما هو لو في طلاق يبقى ما فيش حل. لا ده في طلاق بنسبه كبيره جدا. انت بتقولي كلام معاكس وهقول لك في ايه. بصي يا دكتوره انا بتكلم. بصي بعد اذن حضرتك انا بتكلم بعرض عشان لسانها وتوضيح لازم يعني حضرتك يعني بتقول لك مفيش خلاص. لا بعد اذن حضرتك يعني بس بعد اذن حضرتك عشان احنا بس نوصل حاجه كده قيمه للجمهور، ناس تسمعنا وتستفاد مننا، ولو حد عنده مشكله يتواصل. احنا لغه الكلام حلوه. الفقره
الخرس بس الزوجي. الخرس الزوجي حاليا اه لو تم ما بين الزوجين بتبقى الحياه بقت ممله جدا، كل واحد هيروح لطريق. مين سببه في وجهه نظرك؟ بص الرجل أم بتيجي المرأة؟ اوقات حالات ليا انا ماشي، ما انا محاميه، بيجيني اوقات زوجه، بيجيني اوقات زوج، ده بيعرض لي مشكلته وده بيعرض لي مشكلته. تمام. ده بيبقى عنده مشاكل مش قادر يتواصل مع حلها مع الطرف الثاني، خلاص بقى الثاني قفل ان هو يسمع له. ليه؟ خلاص ممكن تكون عمل موقف بدون بالنسبه له مشاكل. وحش. لا يا استاذه امل، كده. بدون مشاكل. لا هناك ما فيش لغه يعني كلام ما بين الزوج والزوجه، فبقى في خرس زوجي. مين المسؤول ان ما يبقاش موجود خرس زوجي؟ الزوج ام الزوجه؟ الزوج. ليه بقى؟ ليه مش الزوج الزوجه بيبقى كمان؟ على طول العامل الاساسي في البيت. بيبقى وقت كله، يعني دلوقتي في الوقت الحالي متطلبات الحياه صعبه، فبيقضي معظم شغله بره، مش دماغه شغلاه باللي في البيت. هل هي زعلانه مش زعلانه، مبسوطه فرحانه، مش قادر يتوائم معاها. ده الخرس. استاذ امير، رايك ايه في الكلام ده؟ والله اللي لا يؤدي الى الهدم. كلام يحترم وكلام منطقي، والاستاذه سردت الموضوع بشكل علمي وشكل يعني نقدر نقول برضه شكل شبه قانوني. بمعنى ايه؟ خلينا نقول شكل قانوني مش شكل علمي. شكل قانوني وعلمي. لا، الشكل العلمي اتكلمت فيه الدكتوره ايمان. الدكتوره ما لا تجيب لي ال 65% النسبه دي. هبقى اروح اجيبهم لحضرتك. تجيبها لي. وعلى المدعي اثبات دعواه. والله هي لا تدعي، هي لا، هي ادعت 65%. هي كخبيره في هذا المجال بالنسبة. تعرض ما قرأت. طب ممكن اقول بالنسبه حاجه لملك بس متسابق. مختلفه. اللي بيجي للاساتذه المحامين بيبقوا جايين اوريدي في مشاكل، فالموضوع انتهى. اللي بيجي لي انا لا، احنا بنحل مشاكل. اللي بيجي لي انا التسويه، احنا اللي بنحل بيجي لي مشاكل. القاضي بيعرض اللي بيجي لي الصلح، أنا وفي خبير نفسي واجتماعي. اللي بيجي طب لي خلينا نسمع الدكتوره. انا مين قبل كده كلنا بنتكلم الحقيقه، كلنا انا ما لحقتش بنتكلم. صح اقول وهي الكلمتين. تاخد خلع صالحتهم. يا استاذ امير، ودخلت يا الرئيس استاذ حصل. امل، احنا كلنا حصل. بنتكلم. دكتوره اتفضلي. فبالتالي الطرف اللي بيجي لي احنا كمتخصصين بقى بنجيب حلول كتيره، لان اوقات الست مثلا هدي حضرتك مثال، الزوج اصلا بيبقى قبل الجواز مش واخد على الكلام ومش واخد ان هو يتكلم، طبيعه شخصيته كده، فتيجي بعد الجواز تقول لك ما بيتكلمش معايا. طب ما انت اصلا ايوه، مش كان في فتره خطوبه يا استاذه؟ ثانيه واحده بس، قليل يا الكلام. استاذه اتكلمي كلام المشاهد يفهمه. ثانيه. انت كلامك كلام اكاديمي، احنا عايزين كلام على ارض الواقع. ممكن اقول على حاجه؟ أكاديمي. حضرتك جاي تتخانق كلام تعليم وانا خالص. جايه افيد خالص. المواطنين والمشاهدين. انا ما استفدتش من كلامك. ده حاجه انا قاعد اصل انا أهو. كلامي خلينا عاليته نعبر. عاليه، انا كلامي حضرتك يعني أنا ما استفدتش. فئه عاليه جدا مش من حق انا مشاهد لكلامها. استاذ امير، يعني خلينا نعقب بص. بعد، يعني كل واحد فينا خلاص. يا استاذ المشكله فين يا استاذ محمد؟ المشكله فين؟ الخرس الزوجي. معنى كلمه الخرس طب يعني انا ممكن الصمت. اكمل كلامي ولا يبقى هي صعب بالنسبه انت ما لي؟ اديتيش احنا فرصة ليه الكلام احنا ليه يا معلش. استاذ امير؟ خلي بالك احنا صدقني يعني ما خدتش في فرصة السؤال الكلام. الاول ما أهو. سالتكش وقطعتها. طب ينفع كده؟ السؤال يعني- الثاني ما سالتكش وقطعتها. بالظبط أنا كده. بحيلك للمشاهدين. هقول لحضرتك ليه؟ انا بحيلك لأن للمشاهدين. هو استاذ محمد، هقول لحضرتك استاذ محمد بيتآمر على الرجال كلها. افتحوا المداخلات. إزاي يعني الحقيقه انا هتأمر بطلب من أكمل جنس- من يعني امير من عبيد جنس رئيس يعني. التحرير أكمل كلامي التنفيذي، طيب؟ حطوا رقم القناه على الهواء. أيوه. افتحوا المداخلات ودع المشاهد يحكم على من موجودين هنا في الاستوديو. أستاذ دكتوره الحاجة كملي بسرعة. كلامك اتفضلي. المهم دي حاجه، الحاجه الثانيه لما بعد مرور فتره من الزواج بيحصل فعلا الملل ده. مين سببه؟ وامتى اقول ان ده خرس زوجي؟ الملل، الروتين بيبقى كل زوجين موجودين كل يوم نفس الحاجه، وبعدين اهتماماتهم لما بتكون مختلفه. والخيانه ليها طرف كبير جدا، لان احد الطرفين لما بيخون بيبقى مش عايز يتواصل مع الطرف الاخر. التواصل الاجتماعي والتواصل العقلي لما يبقى اللي قدامك مش عارف يتواصل معاك عقليا، يجي يتكلم معاك يبقى فيه خناقات ومشاكل. واوقات الراجل بيلجأ للخرس عشان عايز ينفصل، لان الراجل عنده حاجه اوضه كده في عقله اسمها نو. طب انا كراجل هسالك بصوت اتفضل. الرجال، طبعا. بما ان الاستاذ امير اتهمني بالتامر على كده الرجال. اتنين انا كرجل اتنين. ربنا شرع ليه رخصه ان انا اطلق. هسكت ليه عشان اطلق؟ ما انا اطلق على طول. ممكن اقول حاجه برضو الكلام من الحقيقه لو محتاج هي ست تستاهل تفسير. وعشرتها كويسه وست طيبه وفي بينكم وبين بعض موده ورحمه هتستمر. لو في اولاد وفي حضرتك اسره. بتقولي ان الرجل بيلجأ احيانا للطلاق للخرس عشان يطلق. لا مش ما قلتش خالص، الكلمه دي ما بحبهاش اصلا، انا ضدها شكلا وموضوعا، غير الحاجه القصوى. الراجل بيلجأ للعزله والست ما بتحترمش الجزئيه دي. هي العزله دي مش خرس؟
ما طبعا خلاص، ما اقول حاجه على حاجه، ما هو في اوقات الراجل يا جماعه لازم نفهم، كل راجل بيبقى عايش شويه يقعد لوحده يفصل، عشان هو ليه دنيته. الست بتحب اوقات بتعمل ايه؟ طب انت قاعد ليه لوحدك؟ طب انت ما بتتكلمش معايا ليه؟ فالست اول حاجه بتيجي عندها عدم التقدير وان هو ما بيقدرهاش، عشان كده بتسكت هي كمان. بالظبط. اتفضل يا استاذ امير، الكاميرا قدامك، قول كل اللي عندك. نتفق على شيء، ان الراجل زي الست ازاي؟ والست زي الراجل. اه الاثنين اتفقوا مع بعض على تكوين شركه صغيره صح، اسمها منزل الزوجيه. صحيح. نجاح الشركه دي متروك للطرفين، مش لطرف بعينه، مش للراجل او مش للست. لا لا لا، انا مش ضد الست نهائي، ده بالعكس. الست هي المجتمع المصري كله، مش هقول نص المجتمع ولا المجتمع الا ربع، لا، هي كل المجتمع. هي اللي نزلت زوجها، وهي اللي نزلت ابنها ايام الانتخابات، هي اللي عملت ثورات، هي اللي عملت امجاد. هي دي الست المصريه. تمام. الست المصريه اللي كلمني بقى عن الخرس الزوجي يا باشا. هي الست المصريه هي اللي بتعشش على بيتها، هي اللي بتعشش على زوجها. ما انا عندي زوجه معششه على البيت، ما انا عندي بالفعل. مش احنا قلنا يا فندم محدش زوجه يتكلم يا عن حياته فندم، الخاصة؟ انا ما توجهيليش، احنا قلنا ما لان نتكلمش ما عن اقدرش حياتنا اقول لك الخاصة. جوزك، لكن انت من حقك تتكلمي ما براحتك. نتكلمش عن حياتنا الخاصه، اتكلمي براحتك عن بنهتم بالمشاهد ان هو يستفيد. طيب، ما خرجنا بره طيب. الموضوع. فانا عندي زوجه هي اللي بتربي، وهي اللي بتعلم، وهي اللي بتعشش. لما تلاقيني متضايق او مخنوق، في ايه عندك، ايه في الشغل؟ لغه الحوار هنا الموده والرحمه اللي قالت عليها الاستاذه، واللي ربنا قال عليها قبل الاستاذه، الموده والرحمه. لو غاب الموده والرحمه عن الاسره، لو غابت او عن البيت، خلاص، يبقى كده في حاجه اسمها الانهيار القيمي والانهيار المجتمعي، يؤدي الى الانهيار الاسري. لما يبقى في اولاد، الولد رايح الدرس النهارده، البنت رايحه الدرس النهارده، اكيد في حوار، اكيد في كلام. بس انا عايز بقى بوجه الكلام لاخواتي وامهاتي السيدات الفضليات المصريات. مش عايزكم تخلوا الراجل مجرد ان هو اداه جمع مال، ان هو يبقى BTM في البيت. لا، شاركوه، شوفوا هو عايز رد عليه يا فندم. وزير الماليه انا جيت قلتها مباشره إيه على بقى؟ عند حضرتك الحلقه السابقه. شوفوا هو عايز ايه، شوفوا الراجل متطلباته في ايه. البيت وزير الماليه. أيوة. انا شايفه اهو الراجل وزير اعتراف المالية من راجل وزيرة صريح الاقتصاد، ويأكد كلامي في وزيرة الحلقه السابقه. الاقتصاد هي الزوجه. يعني الزوجه، هو بقول لك الزوجه مش الراجل. طب تصدق وزير الماليه هو الزوج. وزيره الاقتصاد هي الزوجه، دي ما فيهاش كلام، لان هي اللي بتدبر الامور. طب يا جماعه انتوا بتخرجونا ليه بره؟ طب هقول لك، انتوا توهتوا المشاهد معاكم. لا، ده المشاهد، انت اتهمتني انني اتآمر على الرجال، والان انت تاخذ المشاهد الى مكان اخر. لا خالص خالص. اتحدث عن الخرس الزوجي يا استاذ امير. مين السبب بشكل مباشر، الرجل ام المراه؟ الست طبعا. الست ليه؟ قبل الجواز كان بيجيب دباديب، وبعد الجواز بقى يجيب جبنه رومي وفينو والكلام دوت، وبقى يجيب مدرسين. ايه العيب انه بقى قبل وبعد يجيب ده؟ ثواني بس. بقى اتحرك الزوج من يعني ان انا ما اجيبش دباديب بعد الجواز، انا بقول بس هيخلي الست تسكت؟ انا بقول ايه، ده مجرد فور اكزامبل على سبيل المثال. حاجه بسيطه. يعني انا اتحولت من بعد ما كنت بدي كل مشاعري واهتمامي للزوجه، بعد الحياه الزوجيه بقى في اولاد، اتحولت مجرد اداه في المنزل، اداه طلبات. رد يا استاذ امل، رايك في الكلام ده؟ وهل من وجهه نظرك دور الزوج في مواجهه الخرس الزوجي اهم من دور الزوجه؟ بالعكس، ده اللي حضرتك انت دلوقتي فتحت لي الطريق ان انا اقول لك اهو الراجل هو السبب في الخرس الزوجي. ما انت مدلع زوجتك قبل الجواز، ليه اهملتها بعد الجواز؟ عنوان بسيط قوي، رتب عليه بقى كل اللي حضرتك بتقوله. هي بقى بالنسبه لها ان انت بيتك اولوياتك ونسيتها. ما هي لو بصيتها من المنظور الثاني، ما اولوياتها اللي هي احتياجاتها هي ايه دلوقتي؟ مكان الدباديب ومكان الحاجات دي كلها. لو شويه مشاعر، عشان الانثى كينونه مشاعر. ايه بقى الاهم؟ احتوي الانثى بمشاعرها، حبها تحبك. احتوي الانثى وما اكلهاش. ما احتويتهاش مش هتحبك، هتخرسها خالص. لما تخرس مراتك ولا تخرس الزوجه، يبقى انت بافعالك اللي اخرستها. بسيطه قوي. انا بحتوي الانثى. ما بتجيبش دباديب ليه؟ اغرتها بالدباديب في الاول، ما تجيبش في في حاجات الاخر اهم من كده. مش مشكله يعني لو في دروس الولاد،
شوكولاتايه في دروس الولاد. والله شوف بقى دي الاولويات بقى. استاذ امير، المراه في طبعها لا، لا لا، تكف عن بس الكلام. على يا محمد المراه بيه، طبعها لا بس تكف عن برضه الكلام، احنا في زمن فلما دلوقتي، تسكت احنا في تبكي. زمن. وعندما تبكي المراه يعني اعلم ايها الرجل انك كسرتها. معاش ولا كان اللي يخلي المرأة تبكي. متناقض انت بتقول الشيء ونقيض. متناقض. ولا عشان ما اخليكيش تعيطي. انت مع الراجل ولا مع الست؟ انت مع مين اخليكي فيهم؟ محتاجة حاجة؟ انت مع مين فيهم من الاخر؟ انت جاي محايد يعني مع انا مين؟ عشان ما اخليكيش تبكي اخليكي محتاجة حاجة. خليني بس اقول ردك يا لحضرتك دكتور على إن الكلام بعد ده. الزواج كل واحد فيهم بيتغير بالحاجات اللي محتاجها من الطرف الاخر. الاستاذ قال حاجه صح جدا، ان الست بتحتاج كثير من المسؤوليه وسط من الحب والتقدير. يعني المسؤوليه بتفرق مع الست جدا. يعني ايه مسؤوليه؟ ان يبقى مش مخليها محتاجه حاجه في البيت، ان ما يخليهاش حمل عليها البيت والولاد وكل حاجه بيشيل منها. ده الست بتقدره وبتحبه وبتحتاج. الظروف ايه يعني المادية. انا تقول لي كلام حلو؟ ايه يعني تقول لي بحبك وده بديب وانت مخليني مثلا تعبانه مع الولاد تمام. وبصرف وبعمل؟ لا، تمام. الجزئيه دي صح. واتكلم اتفقنا اهو. على فكره احنا ما اختلفناش، هنتفق مبدئيا. يعني الظروف الماديه المسؤوليه صعبة. المسؤوليه الست بتحترم الراجل المسؤول جدا. مسؤول عنها. ما هو لما يبقى مسؤول ماديا يبقى مسؤول عاطفيا، يبقى مسؤول خلاص، هو اتعود يشيل المسؤوليه، فبالتالي بقى انسان محترم في نظرها ونظر اللي حواليه. هل عدم وجود اهتمامات مشتركه بين الزوجين ده احد اسباب الخرس الزوجي؟ ده انا اقول لحضرتك على حاجه، احد اسباب ارتباط الراجل اكتر بالست لما تهتم بالحاجات اللي هو بيحبها. صح؟ كلام يعني هقول كلام لحضرتك على مزاجك دلوقتي والدكتوره بتقول كلام كويس. يبقى مفيش خرس بقى. لا، هقول لحضرتك، هقول خالص ليه. مثلا هو بيحب البلاي ستيشن، تمام؟ هو مثلا لا، احنا بيحب جوه الموضوع. لا احنا اكبر من كده لا، شويه. احنا نقول مثلا الشباب دلوقتي نسبه الطلاق، طبعا حضرتك اكيد عارف نسبه الطلاق بتبقى فيهم عاليه، رغباتهم والهوايات بتاعتهم مختلفه. فتقول لك ايه، قاعد على طول مع اصحابه على القهوه على البلاي ستيشن. طب ما تجربي الحاجات اللي هو بيحبها، شاركيه. ايه المانع في كده؟ بيحب الكوره، اقعدي اتفرجي معاه على ماتش. ما شاركتهوش. ما هو بقى في نقطه، ما هي الست الذكيه هي اللي هتقدر تاخد الخطوه دي في ان هي تعدل من سلوكها عشان خاطر بيتها. ولا حضرتك ايه رايك؟ كلامك سليم 100%. بس يعني الاهتمامات يعني اهم احنا حاجه. دلوقتي حطينا برضو، رجعنا لنفس الكلام بتاعي، يعني كلام مش متناقض. قلنا دي شركه مؤسسه، الاثنين بيشغالين في الشركه دي لانجاح الاسره، لانجاح الاولاد، لانجاح الكيان. صح ولا غلط؟ اكيد اكيد طيب. اكيد طبعا. من هنا احنا اتفقنا. بس انا كنت بس نختلف في ايه معترضة. بقى؟ مين السبب؟ طب هقول أنا لحضرتك ليه السبب. عندي حاجه مهمه. هقول لحضرتك ليه الراجل السبب وحضرتك هتقتنع بكلامي طب مش دلوقتي حالا. ممكن تكون البيئه بتاعت الراجل هي السبب؟ ممكن اقول لحضرتك البيئه بتاعت المراه بمعنى هي ايه السبب؟ البيئه يا استاذ امير؟ اللي هو تربيته يا الأسرة، تنشئه. البيت التنشئه نفسه، البيت اللي يقصد طالع منه. التنشئه. هنقول البيت التنشئه اللي طالع يعني منه. النشأة. صح الكلام. تمام. ممكن اقول لحضرتك على حاجه مش ده وانت ممكن يكون هتبقى سبب؟ معايا في ان اقول لك ان الراجل هو وهتأيدني دلوقتي. اقسم بالله الرجاله طيبين. طب والله. ممكن اقول لحضرتك على حاجه. طب ده منظر واحد شرير. الرجال قوامون. اسالك سؤال. نعم. ده منظر واحد ما شرير. ليه أقدرش بتشخصن أقيمك. الموضوعات يا استاذ امير؟ بالظبط. انت تتحدث بلغه الرجال هنا في وانا هذه لا الفترة. اقيم الاشخاص فلا بالمقابلة تشخص أبداً. الموضوع في شخص حضرتك. لا، هل الراجل بطبيعته عدواني؟ طب لأهل ممكن ما اقدرش انا ممكن اقول الكلام ده. تسمعني لا طيب. طبعا. في بعض الرجال وانا رجل اقول لك ذلك، بعض الرجال عدوانيين. بعض الرجال فليه انت بتعمم الظاهره وبعض يعني؟ النساء، لا، مالهم؟ قليلا من وليس النساء. كل النساء قليلا من عدوانيين النساء. برضه. لا، ما وجه احنا الكلام بنتكلم للاستاذ احنا أمل. قليلا. بنتكلم قليلا من النساء. في المطلق دلوقتي. زي ما قلنا بعض الرجال عدوانيين. ده وفي احنا لو بعض هنتكلم النساء بقى عن عدوانيين. بعض الرجال وبعض السيدات، هنيجي بقى من بدايه الخليقه بقى، من اول ما ربنا جه خلق سيدنا حواء، خلق ستنا حواء من ضلع اعوج من سيدنا ادم. ما تنساش ان وأكيد المراه ربنا قويه ميز عشان آدم اتخلقت وحواء. من ضلع اعوج. وحواء هي اللي طلعته من تمام. الجنه. لا مش اطار، مش اطار لا، موضوعي. مش انا قضية دينية يا بتكلم جماعة. انا مش بتكلم بناقش في المفترض تكوين مناقشة قضية رجل دينية. وامراه. ربنا قال الرجال قوامين على النساء بما فضل بما انفقوا. نرجع نفس بما إيه؟ اللي انفقوا. بما انفقوا. طيب ممكن اقول ثواني لحضرتك بس بعد اذن نظري؟ حضرتك يا لا، دكتوره لا. ايمان، بس بعد اذن حضرتك. فدلوقتي عشان نيجي بقى نقول عقليه ست وعقليه راجل، لا ده المستوى الفكري والتعليمي وكل حاجه والثقافات والبيئه والنشأه، كل ده هيندرج عليه الحياه الزوجيه بتاعت كل اسره. انت ما ينفعش مثلا تجيب واحد مثلا دكتور ودكتوره هتقيم حياتهم مع واحد مثلا فلاح وفلاحه. اهو دي بقى التنشئه. تمام.
دي ممكن تلاقي حياتهم. سعاده ولا تقييم في الحياه الاجتماعيه؟ مش ما خلي بالك بتكلم في ممكن الحياه يبص- الاجتماعيه، انا في بتكلم في الاستقرار. موضوع الخرس، مش موضوع الانفاق. لا مش مقياس. طيب لا. انا عايز اقول لك على لا حاجه. لا لا، ولا لا، التعليم لا، لا، مقياس، أنا عايز ولا أقول لك على ولا حاجة. لا التعليم ثواني، مش طب مقياس بعد ولا اذن مستوى حضرتك، طب طب أنا عايز أقول حاجة بعد بعد إذنك اذن بس. حضرتك، أنا عايز أقول يعني حاجة. ينفع دلوقتي اجيب دكتور يتجوز في اللعب؟ ليه لا؟ اه حصلت. لو لا؟ ما زالت لو بتحصل. فكريا متقاربين. طب اقول لك على نسبة حاجه. قليلة، هينفع. صح صح صح، بس نسبة أقول لك قليلة على حاجة. هينفع. انا لو عندي موكل، فكريا عندي موكل دكتور في الجامعه ما نشخص، متجوز واحده معاها ما الشهاده نشخص، ما خالص. نعرضش حالات، ما نعرضش شخص. حالات، تعرفي ما الدكتور نعرضش اللي موكل حالات عندي؟ يا استاذ أمين. تعرفي الدكتور اللي عندي موكل عندي؟ ما تعرضش حالات احسن. تعرف لا اعرض عليها. لا ما تعرضش. لو استاذ محمد طلب ان حالات تدخل واخده بالك اجيب له حالات، هجيب حالات تتكلم بالفعل. مش مشكله، احنا ما بنتكلم من تعرضش الواقع. حالات. تمام. احنا بنتكلم من الواقع مش خيال. ما احنا بنتكلم في ليه؟ الواقع. انا دايما لامس الارض مش طاير في الهواء. فكريا أنا ما ينفعش. وعقليا، المستوى يا الفكري أستاذة، والمستوى في جزئية، الاجتماعي في والمستوى جزئية. الثقافي، واتكلمنا في على فكره جزئية يا عايز استاذ محمد أوصلها لك قبل بس. كده برضو في الحلقه هل السابقه ينفع ونوهنا أنا ليها أدي برضو. الزوجه مشاعر وحب واهتمام وانا الصبح مثلا مثلا انا شغال ما مثلا برضو مش الحياه كلها قائمه هو على ليه؟ حب أنا واهتمام برضو. شغال محكمه الصبح بروح طب ما بعد الست الدور ممكن الساعه تكون 3 مرأة عاملة هي كمان. وبالفعل انا مراتي مرأة عامله. ما احنا قلنا مش بالفعل. هنشخصن، ثالث مرة اقول لك مش هنشخصن يا أستاذ جماعه أمير. بعد اذنكم بقى يعني ما مش هنشخص. هو أنت أنا هنا بتكلم حالة؟ عن نفسي. طب يا جماعه أستاذ أمير، بالراحه. أنا بتكلم عن أنت طب هنا حالة حالة. في الحلقة. انا هنا حالة. استاذ تتكلم كحالة. اه طبعا خلاص حالة. دع ومن المتخصصين بقى سيبنا دع بقى إيه؟ المتخصصين يشخصوا حد. لا ومن حقي افهم المشاهد. سعيد في اللي حياته صح؟ الزوجيه ان شاء الله، طبعاً، متفاهم مشكلة. هو ما شاء الله، ما شاء الله. وزوجته ما شاء الله ما شاء برضه الله، ما شاء الله. متقاربين في ذهنيا وفكريا عشان برضه. في لغة الحياه حوار. ما شاء الله ايوه في عشان في لغة حوار. الحوار. تمام، احنا ده اللي طب بنقوله من خليني بدري. اقول لحضرتك سؤال. في اهتمامات حد بيحتوي طب التاني. اسال حضرتك سؤال، مين اقوى؟ الاحتواء. مين اقوى، الراجل ولا الست؟ اقوى فكريا؟ الراجل طبعا. حلو قوي. لا الست. الراجل. طيب مين ده اكثر أنت لسه حكمه؟ قايلة أهي، لسه امرأة قايلة. معقدة، ثانية، ده احنا أكمل لك. عقلنا امرأة معقدة. أكمل طبعا، لك. ولا تقدر تفهم الست أنا طول حياتك بتحفظ كلها. أنا بتحفظ على ده. طب ممكن اكمل لك لا لا السؤال؟ هنحط استاذ خطوط محمد، حلوة استاذ وهتحط- محمد، السيدة تحفظات يا أستاذ الست محمد. امرأة معقدة. لا طب قول كده. ممكن بس أنا اكمل عرفنا عشان حضرتك. هو هيعيد. بتحفظ. امرأة في حياتك يا استاذ محمد. أنا بتحفظ طيب على ممكن اقول لك على حاجه، حياتك مين اقوى، الراجل ولا الست؟ ايه؟ مين اقوى، الراجل ولا الست؟ على قوة التحمل ولا قوة العضلات؟ قوه الفكر والعضاء، كل حاجه. الفكر والتحمل. عضلات الرجل، طيب التحمل الست. طيب مين اكثر عقلانيه وحكمه؟ الرجل. الرجل. يبقى لما الرجال اجي قوامون على لما اجي النساء. اقول لك، يبقى راجل ما اقول لك 65% يبقى العيب على الرجل القوي الحكيم ان يبقى في صمت في البيت. هنا برضو انا عايز عيب على الرجل القوي طبعاً. الحكيم إن يبقى في صمت أن في يكون البيت. هناك صمت في منزله. ردك إيه؟ ما احنا قلنا برضو يا جماعه ان لو وجد إيه المطلوب من وجد الراجل؟ الصمت في المنزل او في الاسره ليه اشكال كتيره، اشكال متعدده. الموضوع ده يعني زخم فكري وزخم معلوماتي كبير، يعني ما يتقالش كده في مجرد صمت اسري، لا ده احنا نقول ايه الاسباب المؤديه لهذا. لو الراجل حكيم في بيته برضه عاقل. إيه الأسباب يا ثانية أستاذ واحدة. أمير؟ ايه الاسباب؟ قلنا الظروف المعيشيه والظروف الاقتصاديه والظروف الاجتماعيه والظروف النفسيه، لان كل الظروف اللي ده قلناها قبل قبل دي كده. بتخلق، لا يا استاذ محمد، بتخلق ظرف نفسي. لو ما كانتش الست تقدر. الزوجه تقدر اللي الظرف موجودة النفسي. تكون حكيمه وتحتوي زوجها، اكيد طبعا في حاله انهيار للمنزل. عشان كده في لازم حالة نفرق انهيار للناس الوقت والمرحله اللي اقول فيه خرس زوجي ولا مشكله عند جوزي. بالظبط. ده بقى اللي الناس تتعلمه. ما ده لما السؤال اللي الوقت كان من شويه لحضرتك وحضرتك ما جاوبتيش. اه امتى اقول ان في خرس زوجي؟ لما تتعدى المرحله وقت طويل قد يصل الى السنين. في ناس عندها سنه واثنين اصل حضرتك قلتي مفيش خرس، ده احنا عندنا حالات والله هنرجع يكفر برضه عليكي. ونقول يا دكتوره بص اول ما الاحتواء. تبتدي طبعا مين اللي طبعا عليه عبء الاحتواء؟ الرجل والمراه. لا الرجل ده انت لسه لا قايلاها لا ده انا دلوقتي. هقول لحضرتك على حاجه. انت قلت لي دلوقتي مين الطرفين. الاقوى؟ الطرفين. لسه قايلاها. تخصص في حضرتك ايه يا فندم؟ يعني في لا احنا مش سامعينك ارجوكي. يعني هو يعني انتوا المكان اللي حضرتك بتشتغلي فيه او التخصص مش سامعينك يا استاذ امل. المكان بتاع حضرتك يعني ده بتستقبلي فيه حالات لحد- وبشتغل كمان هقول لك كمان زائد ده ايه، بشتغل في مدرسه عندي اولياء امور وعندي طلبه وعندي مكان بقالي 10 سنين بقى مكاني الخاص، بستقبل مشاكل اسريه فوق ما تتخيلي. انا بتجيلي ستات بتبكي بتقول لي انا بقالي سنه
سنه يا دوبك طيب. بيصبح عليا، ولو عايزه اقول له حاجه يقول لي انا مش فاضي. اعمل معاه ايه؟ حالات هل كتير. عشان وقتنا الحقيقه هو بيردوش على فكرة هل من المحكمة الناحيه ولا- القانونيه الخرس الزوجي ممكن يكون سبب في الخلع او الطلاق؟ ايه بقى فاهمينا؟ ليه؟ لما بتوصل ليه؟ المشاكل ما بين الزوجين لحد ان هم مش قادرين يتفاهموا او يتواصلوا مع بعضهم بيلجأوا لنا، بيرفعوا بقى القضايا. خلاص بقى يعني حتى بيوصل لمرحله العند، انا مش هطلق انا مش هطلق، ويسيب لها البيت، يسيب هو البيت، يسيب لها العيال، ويسيب لها الجمل بما حمل، والدنيا بتقعد فتره، يعني هي تقعد تستحمل لحد ما هي تزهق وتنزل تشتغل. طب انا هشتغل ولا اشوف بيتي وانا على اسمة راجل؟ وتبدا بقى الحياه في نفسيتها بتتدمر اكتر. يعني هو فبتلجأ تقري الان ان هناك خرس زوجي. شفت انا جبت انا منك من البدايه قلتها، جبت منك النقيضه انا اهو. من البدايه قلتها. البدايه قلت مفيش خرس زوجي. خالص. انا قلت ما هي اول ما خلاص بقى فاض بيها خلاص بتلجأ المحكمه، مش هتقعد أستاذ 10 أمير. سنين، ده اقصاها 6-7 شهور، وفي ناس بعد اسبوع، وفي جوازه مثلا اول وخلي الشهر بالك حضرتك نص خلينا الشهر نفهم، بتطلق. هل الخرس ليه الزوجي الحق؟ جوانب ايجابيه؟ والمصحف الشريف يعني الخرس اول الزوجي الشهر ملوش- ونص الشهر بتطلق. هل الخرس أي الزوجي جوانب- جوانب ايجابيه؟ فين الخرس أي ده جوانب فضحته. إيجابية. طب بل بالعكس، اه الجوانب السلبيه للخرس الزوجي كتيره جدا. اول حاجه الصحه النفسيه طبعا الدكتوره صح. للصغار، صح جدا. مستقبل الاسره الصغيره اللي بتتكون من الزوج والزوجه، ما بتبقاش مستقبل صالحة أصلاً. المجتمع ككل. اللي الاسره زي ما احنا متفقين ان الاسره الصغيره دي نواه في حاجه كبيره اسمها المجتمع، هي اللي بتكون المجتمع. فاحنا مش عايزين نخلي يعني ايه مصر بلد اجمل واحسن، نحط ايدينا في ايدين السيد رئيس الجمهوريه ونخليها احلى واجمل. راجل بيطور وبيبني وبيعمل، ما بينامش زي ما بيقول. احنا كمان كمواطنين مصريين المفروض نمشي على نفس النهج. بمعنى ايه؟ بمعنى ان كل واحد يخلي نفسه رقيب على نفسه، متابع لنفسه. لو في اي مشاكل بينه هنا بقى وبين الخرس الزوجي موضوعه ايه في الكلام؟ موضوع هنا ما هو ده متسبب في انهيار المجتمع. الخرس الزوجي معنى ان الزوجه تروح ترفع دعوى خلع. يا استاذ محمد، دعوى الخلع ملهاش اسباب على فكره. طيب رسالتك ايه الدعوه الوحيده اللي بيبقى لها اسباب. استاذ امير، رسالتك ايه للمراه لكي نقلل من ظاهره الخرس الزوجي؟ الحوار والاحتواء. دورك او دور السيده المصريه داخل المنزل الاحتواء والحوار. بس زي ما اتعلمنا وتعودنا على كده. الكلام ده وايه طرق العلاج اللي ننهي بيها هذه المشكله من وجهه نظرك؟ والله في مشاكل بتوصل ان هم اصلا مش طايقين يتكلموا ولا يبصوا في وش بعض. فتدخل عيله، الناس الكبيره، دي احد الخطوات. يا جماعه نضغط عليهم شويه، اديهم فرصه تانية، ده في خراب، ده في بيت هينهد، لا نصبر شويه نحل المشكله. وفي مشاكل ما بتتحلش نهائيا. هل لو المراه جت على نفسها زي ما بيقولوا بقى يعني بالبلدي كده ويعني وتحاول انها تحد من الخرس الزوجي، انت بتشوفي ده ازاي؟ ده مطلوب؟ مطلوب علشان لو في اطفال مع كل الرجال ولا ما يعني احنا في اوقات لما بتجيني الزوجه بتواصل مع الزوج، ده في امر 1 2 3 بس انا بضغط عليها نحاول طيب. نحل. دكتوره ايمان، ازاي نربي الاولاد في بيئه سليمه علشان يتغلبوا على الخرس الزوجي او يقدروا يتعاملوا معاه لما يكبروا؟ حلو قوي. طب ما ايه رايك اجاوب حضرتك ايه الحل عشان يبقى برضو حاجه علميه؟ رايحين للحل. واحب برضو اقول لحضرتك الحق انا مبسوطه اولا بالحوار جدا معاكم بجد، وكان شرف ليا جدا جدا. هقول لك بقى حل ما حدش قاله ولا في السوشيال ميديا ولا مكتوب، حل انا جبته لحضراتكم ممكن تناقشوني فيه. اتفضلي يا فندم. اول حاجه تعزيز الثقه بالنفس، تاني حاجه الاحترام، المسؤوليه، الرحمه. الاربع حاجات دول لو اتوجدوا في الاسره بين الراجل والست مش هيبقى فيه خرس. بمعنى تعزيز الثقه بالنفس، الست تدي للراجل ثقته بنفسه وتعززه، الراجل ياخد مسؤوليته، احترام الطرفين لبعض، الرحمه يعني اقول لها كلام كويس واقدرها واحترمها. بمعنى صح كلام حضرتك يا دكتوره ان تبقى الزوجه موجوده في البيت امداد بالطاقه طبعا ازاي بقى اربي ولادي، ازاي ان دي. انا اخلي ولادي يعيشوا في الخرس
بص، هو انا دايما بشوف ان الولاد لا حول ليهم ولا قوه. لا، ازاي اجنبهم ان هم يعيشوا في هذه الظاهره الام بقى وما دورها عليهم. هنا، دور الام هنا وعدم شحن الاولاد من الاب. ودي نقطه مهمه. يعني لو الاب انت حضرتك شايفاه ان هو مقصر، بلاش اقعد اقول لاولادي ايه شفتوا بابا بيعمل ايه، بابا ما بيحبكوش، قاعد على جنبه وما بيتكلمش. الحب، الرحمه، الحب، الرحمه، ما الحب، الرحمه، الحب بيندرج تحتيه الرحمه. لا مش الرحمه تحتها الحب. لا، لا الرحمه تحتها الحب هو اكبر حاجه اطلاقا، لا، الحب اطلاقا. هو اكبر حاجه. لما تكون حياتك رحيمه تعرف تحب، لكن عمرك ما ماشي، ممكن ما اختلفناش، ما اختلفناش. اشكركم، وقت خلص. اخلاقيات جميله. الاستاذ امير نصيف المحامي المعروف، شرفتني، ولكني اتحفظ على اني اتآمر على الرجل. انا هنا العب دور المحايد، اطرح السؤال وعليك الجواب. اشكرك الدكتور ايمان الريس الاستشاري التربوي والاسري. اشكرك الاستاذه امل مرسي المتخصصه في شؤون المجتمع. اشكركم مشاهدينا، وعلى امل اللقاء غدا في حلقه جديده من خط احمر. تابعونا غدا الساعه 7 مساء وحلقه جديده من خط احمر. كنت معكم محمد موسى، تصبحون على كل خير. السلام عليكم. الحدث اليوم رسالة لا إثارة.